عربية الهوية، عالم من الاتجاه. أول ما بدأت أشتغل في مجال الدعاية والإعلان 2005، كنت في ثانوية عامة تقريبا. كانت الناس بترحب بيا وتقول لي إنه خلاص إن الخطاط ده يعني راحت عليه، وإنه دلوقتي زمن الكمبيوتر وكل حاجة بتتعمل بتتكتب بالكمبيوتر يعني. فأنا كده ماليش دور يعني، جيت متأخر. 2007 دخلت قناة المجد، اشتغلت فيها خطاط، وبدأت أحتك بالمصممين واللي شغالين في مجال الفن والميديا بشكل عام، واكتشفت الفجوة اللي ما بين المصممين والفنانين والخط العربي أو الخطاطين. الفجوة هي إيه؟ إنه مش عارفين القيم الجمالية اللي موجودة في الحرف اللي تخليهم يستخدموه في أعمالهم الفنية. الشيء ده كان هو اللي شاغلني فترة طويلة جدا، إزاي أستخرج القيم الجمالية دي وأنقلها للناس ويبقى جزء من تصميمهم وأعمالهم. بدأت إن أنا أبحث ده وأدي ورش وأتعلم مع ناس، بنتناقش مع بعض. طبعا لما واحد بعلمه فبيسألني، فبعرف بيفكر إزاي وإيه المعيار اللي بيخليه يشوف الحرف ويقيمه وليه هو مش فاهمه. كنت دايما بحاول أحبب الناس في الخط، بس عندي مشكلة وتحدي مقابلني. أنا هقنعك إزاي بحاجة أو أحببك فيها أنت مش فاهمها، وبالتالي مش هتتذوق. الكاتب والناقد البريطاني جون ريسكين بيقول: الأمم العظيمة تكتب سيرتها في كتب ثلاثة: كتاب أعمالها، وكتاب أقوالها، وكتاب فنونها. أما الكتاب الأقدر بالثقة فهو بلا ريب الكتاب الأخير، كتاب الفنون. خلونا نتفق إنه الفنون هي عنوان مشاعر الأمة. طيب، أهم فن هيعبر عننا وهيمثلنا هو فن الخط العربي، هو ده الشيء اللي نملكه. لو انت دخلت على الانترنت وبحثت عن اي تصميم لاي دوله، هتشوف مثلا حاجه هندي فعليها الطابع اللي بتمثل البلد بتاعها. كتبت حاجه اسباني، حاجه برازيلي، حاجه كوري، هتلاقي كل بلد ليها هويتها في التصميم بتاعها. لو كتبت تصميم عربي هتلاقي تصميم، مش هتلاقي عربي. المشكله هنا هتلاقي هويات كتيره مختلفه ومتنوعه. المشكله هنا فين بقى؟ المصمم لما بيحب يعمل تصميم بيعمل ايه؟ بيدخل يشوف المستوى التصميم في العالم وصل لحد فين. المشكله ان المعيار ده مش احنا اللي بنحدده، يعني مش احنا اللي شاركنا في المعيار السائد الحالي، مع ان التصميم هو ابراز الثقافه بتاعت المجتمع نفسه. زمان الخط كان بيعبر بده، استخدم في العماره، استخدم في الاواني والحياه اليوميه، وطبعا في كل شيء في الحياه. دلوقتي الزمن ده للاسف الوضع اتغير، بقينا مشتتين ما بين ماضي ملكنا توقف وبين حاضر مش ملكنا. التصميم زمان كان بيمثل هويتنا في مصر وفي الدول العربية، وده كان واضح جدا، شفتوه في الأفلام والمسلسلات. كان دايما في عنصر الخط كان موجود بشكل قوي جدا. طيب، الخطاطين شافوا الخط ازاي وأسسوه ازاي؟ هتلاقوا ان الخطاط كان بينظر للحرف ده كإنسان، لما بيحب يوصف الحروف نفسها كان بيتعامل معاها كحاجة حية آدمية ليها نفس المواصفات. تعال نبص مثلا حرف الألف. في وصف الحرف أو في الخطوط زمان، الكلام ده من أكتر من 1000 سنة، من أول ما تأسس الخط. حرف الألف هو حرف قائم مستقيم غير مائل إلى استلقاء ولا انكباب. دي صفات إنسان، يعني هو مش بيتكلم عن حرف، هو بيتكلم عن حاجة بتوحي وبتدي إيحاء. حرف الباء زي البيت، بيحتوي، بيلم الشمل. حرف الفاء هنا هو في نفس صفة الاحتواء، في راس كده، فالخط دي رأس ودي رقبة، مواصفات إنسان. حرف الجيم هي تاج الحروف بكل الخطوط، دايما هي أجمل حرف، الجيم يعني الجمال. طيب، كل دي إيحاءات الحروف بتعملها من أول الألف حتى الياء. في كل نوع من أنواع الخطوط هتلاقوا دايما إن الحرف بيعبر عن شيء. لما جيت هنا أعيد تصميم شعار نرسم، الشعار القديم كان بيعبر عن الفن، فرسم الفرشتين عشان الرسم، رسم الفراشة عشان يعبر عن الفن، رسم بقعة اللون عشان يعبر عن الألوان. لما حاولت إن أنا
اعيد تصميم هذا الشعار فكرت انه ازاي انه الحروف نفسها هي اللي تتكلم وهي اللي تحل محل العناصر دي. ده فن يعتبر تجريد. تصميم الشعار بالخط العربي يعتبر فن تجريدي. فحاولت ان انا بالانسيابيه الشكل نفسه فيه الخط، روح الخط العربي اللي هي روح هويتنا. حرف الميم فيه حركه وهو بيترسم، هو ميم وفي نفس الوقت لو انت قربت اكتر هتلاقي فيه حركه حيه يعني بتترسم قدامك. فرحه فيلم جديد نازل وثائقي بيعبر عن بنت فلسطينيه بيحكي قصه معاناتها، فانا حابب ان انا اعبر عن الاسم. انسب حاجه اعبر بيها ايه؟ هل اجيب صوره بنت ولا الممثله نفسها اللي قامت بالدور، ولا ارسم الكلمه على شكل بنت، ولا ايه بالظبط؟ اصدق شيء ممكن اعبر بيه حاجه مينيمال جدا هو الحبر نفسه. افكت القلم، تاثير القلم وتاثير الحبر، حتى الطرطشه بتاعت الحبر نفسه اللي نتجت عن الكتابه استخدمت في اسم الفيلم نفسه. فهنا في تلقائيه، في عفويه، في حاجه حيه. تجلي واضح من الاسم ان هو ليه علاقه بحاله التجلي بتاعه الدرويش، الحاله الصوفيه اللي فيها استمراريه وفيها مدد. الحروف فيها تراقص، يعني حاولت ان انا اخد الايحاء اللي بيديه الشخص نفسه من المين اللي هو بيعملها في الحروف ت والجيم واللام. حرف الياء نفسه عاوز ان انا ادي احساس ما لا نهايه. ازاي احققها؟ عملت الموجه اللي بتنتهي للبدايه نفسها، الموجه نفسها بتسحب العين لبدايه الكلمه نفسها. طيب كل دي ايحاءات، دي مش معاني مباشره. من اجمل التعريفات اللي اتقالت من اكتر من 1000 سنه هو تعريف طويل بينتهي بيه عن الحرف العربي او الخط العربي: يخيل اليك انه يتحرك وهو ساكن. طيب الحركه دي ممكن نشوفها هنا. عاوزين نفهم الموضوع اكتر ونرجع نشوف اصل الخط العربي اتاسس ازاي. الخط اتاسس، هل هو قواعد الخط ولا هو جماليات الخط؟ يعني هل هو حاجات جميله ملهاش تفسير فلسفي او معاني معينه وملهاش اسباب، ولا ليها اساس؟ من اجمل التعريفات بتمثلني جدا: الخط هندسه روحانيه كتبت بآلة جسمانيه. هندسه وروحانيه. الهندسه ده الجانب اللي ليه علاقه بالعقل، بالمنطق، حسابات رياضيه، بيخاطب الاسباب والامور المنطقيه والقواعد. اما الروحانيات هي الجانب الجمالي اللي فيه احساس، الاحساس الفني اللي الانسان اوريدي اصلا بيحتاجه. الانسان بيبقى عاوز يشوف حاجه جميله، فالخط مبني على الشقين دول. هنلاقي خطوط هندسيه زي الخط الكوفي على سبيل المثال، هو كله حسابات رياضيه. يتسم دايما الخط الكوفي او الخطوط الهندسيه كلها بالزوايا، بالانضباط، بالسكون، بالثبات، امور كلها تتعلق بالمنطق. فانا عندي جزء من المنطق موجود. الخطوط اللينه كلها عندنا خطوط هندسيه وخطوط لينه فيها تداخل، حروف بتمر من تحت حروف وبتمر من فوق حروف، في حركه بتحصل، في رشاقه، وفي ديناميكيه عاليه جدا. المعاني دي كلها بتجيلك لما انت بتشوف الخط العربي. الخط العربي بيدي رسائل لعقلك الباطن، وده اللي بيعمله اي تصميم واي اعلان. التصميم والاعلان ما بيخاطبش عقلك الواعي، ما بيديكش رسائل مباشره، بيديلك ايحاءات انت بتحسها وبتقتنع بيها من غير ما اكلمك بشكل مباشر. طيب الحركه دي، الخط عندنا نوعين من الخطوط. في خط اسمه خط خامل، ده خط كده مستقيم ما بيقولش حاجه، وفي خط فيه ميل كده. الميل ده بيدي لك احساس انه هيسقط، انه هيصعد لفوق. الخط الخامل ما بيقولش حاجه. دايما الحروف العربيه كلها بتنبض بالحياه، فيها حركه، فيها روح. لما حاولت ان انا ارسم كلمه ملاذ، هي المفروض لها علاقه بالبحر، فاقرب حاجه انا ممكن احاول ان انا اعبر عنها وتدي ايحاء انه الالف واللام يكونوا مختلفين، واحده لفوق تانية اقصر منها، حركه الامواج. نفس الكلام انا عاوز اخاطب الانسان اللي هيتفرج على الشعار دوت ويشوف حرف الذال ويتخيل نفسه جواه. فانت محاط
انا بحاول اسال الناس في الورش شايفين ايه، فيقولوا انا شايف ان في حاجه في النص، شايف عوامه، شايف انسان قاعد مستجم، شايف الموج حواليه من كل مكان. دي الحركه اللي بتنتج من الحروف نفسها اللي اتصممت اصلا على نسب في الطول، نسب بين الرفيع والتخين. طيب تفتكروا الخط عمل المعادله العبقريه دي من ايه؟ من اعظم النماذج اللي انا بعشقها جدا، خطاط مشهور كتب كلمه انا بالنسبه لي تعبير عن المعنى، اعتقد ان دي اصدق طريقه ممكن يعبر بيها. ملتفت لا يصل. هي مقوله مشهوره جدا، مقوله صوفيه ومشهوره جدا وبتستخدم في اغلب المجالات. ملتفت لا يصل يعني هو المفروض ان الفاء بتمشي بالشكل الطبيعي العادي. هو عمل ايه؟ هو بص الناحيه التانيه، عمل حركه الالتفات بشكل دقيق جدا، وما استخدمش اي عناصر خارج الحروف نفسها، ما استخدمش عنصر فيه سهم او عنصر فيه شيء اخر. احنا قلنا في الاول انه الحرف الفاء فيه راس وليه رقبه، فهنا انت حاسس فعلا ان في شخص التفت وما مشيش في الطريق اللي هو المفروض بيمشي فيه، المفروض يبقى مركز في هدفه. والمسار الطبيعي للحروف العربيه من اليمين للشمال، فده المسار الطبيعي، عكس المسار. حتى اللام نفسها في الخط العربي المفروض اللام انتوا عارفين ان هي مدوره، هنا مبتوره، ودي اسمها في الخط حرف مش مكتمل. فهو من الحروف نفسها عبر عن معنى الالتفات، عبر عن معنى الانقطاع اللي هي العقوبه، يعني الشخص اللي هو مش هيركز، وفي نفس الوقت حرف لا في النص يخض، يدي لفت انتباه. دي عبقريه الخط العربي. بحاول ننقل ده في شغل التصميم بشكل عام، ازاي التصميم يعبر عن ثقافتنا، ازاي يكون بيعبر عن البيئه نفسها. التصميم من قوته وبيكتسب حيويته من التعبير عن البيئة نفسها وطريقة تفكير الناس. عبية كان منتج، فكرت في معنى الاسم. عبية المفروض ان هي في اللغة معنى الكبر والفخر والاستعلاء. عبية هي في نفس الوقت اسم الخيل بتاعة الملك عبد العزيز مؤسس المملكة العربية السعودية. هعبر عن الكلمة ازاي، والتصميم نفسه هيعكس التصميم العربي ازاي. حاولت في حرف العين ان هو العين دايما ليها نظرة كده، حرف العين في الخط زي عين الانسان، ليه نظرة وبيبص، فبصص لفوق مش ماشي على السطر. حاولت ان انا اعبر عن الاستعلاء ده بان هي ترتفع لفوق شوية. الحروف نفسها حروف عربية طبعا، شيء مفروغ منه، فده هوية عربية. النواحي الفنية اللي تعبر عن المنتج نفسه، منتج فخم هيخاطب فئة معينة من الناس، فالنقاط نفس الكلام ليها اللمسة الفنية. عاوزين نعبر عن البيئة بقى نفسها، البيئة السعودية هنعبر عنها ازاي؟ فالثقافة النجدية من الحاجات السائدة جدا في المجتمع دلوقتي، ويفتشوا في التراث بتاعهم ويطلعوه علشان يكون ده تراثهم وملكهم. شفنا البيوت النجدية شكلها عامل ازاي، جردناها طلعنا منها الرموز والزخارف اللي احنا المفروض هنحتاجها في التصميم. نفس الكلام برضو الالوان اللي في البيوت دي استخدمناها في لون الشعار نفسه وفي لون المنتج فيما بعد. المنتج خرج في النهاية منتج عربي، يعني تحس انه هو لو انت في نفس البيئة شبهك، قريب منك، وبيمثل فعلا البيئة اللي انت عايش فيها. طب لو المنتج ده موجود في بلد تانية مش عربية، هتشوف منتج يحمل ثقافة معينة. لو انت اجنبي مثلا او حد اجنبي شاف المنتج ده مش من اللي هو متعود عليه، وده اللي ما بيبقى حد عاوز يعمل تصميم لاسم عربي بس باسلوب اجنبي. فليه؟ فيقول عشان خاطر هستهدف فئة معينة. طيب ما انت تبقى قريب من الناس وتبقى جوه البيئة نفسها وتعكس ده في تصميمك، سيكولوجيا هيبقى اقرب للناس من حاجة غريبة دخيلة عليهم. طب اصلا انا هصدر للخارج وهبقى متواجد في دول اجنبية، نفس الفكرة. انا تواجدت في بيئة اجنبية انا عاوز اتميز فيها، ابقى انا عنصر مميز عندهم، وبالتالي انا اكتسب قيمة بان انا مميز. فده اللي حاولنا نعمله في التصميم نفسه، ان ازاي يحمل الزخارف العربية والهوية العربية. وبالتالي انا شاركت بقى، يعني انا شاركت بتصميمي وبرؤيتي. العالم متنوع في ثقافته، ربنا خلقنا مختلفين علشان نتنوع، علشان نكمل بعض. كل أمة بتشارك بفنها بتصميمها بتعكس دوت. احنا كأمة عربية هنشارك بإيه؟ هنشارك بفننا اللي هو أبرز عنصر عندنا، اللي بيحمل الهوية بشكل كامل،
واحنا اللي اسسناه، هي الحروف العربيه. فاحنا محتاجين نشارك في الحوار العالمي اللي بيحصل في الفنون بشكل عام، لازم نتواجد على مسرح التنوع ده. يعني من مصلحه العالم نفسه ان احنا نكون لينا بصمتنا ولينا تميزنا. طيب، ايه هو معيار التصميم الناجح؟ هل هو التصميم الجميل؟ يعني انا ادخل على النت واشوف اجمل حاجه موجوده واعملها عشان انا كده عملت التصميم الجميل؟ التصميم الجميل هو اللي بيستمد عناصره من البيئه نفسها، اللي بيستمد قوته من الثقافه اللي احنا عشنا فيها. الخط العربي كان عبقري جدا زمان، وكان منتشر بشكل جبار في العالم كله. كان يعني لو بحثنا عن الخط العربي في المواقع زي بنترست، مواقع متخصصه، هنلاقي ان الخط موجود في كل دول العالم تقريبا. يعني تقريبا ما فيش دوله في العالم ما فيهاش بصمه لفن عربي اسلامي. فمشاركتنا احنا ده اللي بيدينا القوه. للاسف طريقه التفكير دي توقفت حاليا. التصميم الناجح هو اللي بيستمد قوته من بيئته، اللي بيستمد قوته من هويته. لو بصينا حوالينا هنلاقي الخط جميل حوالينا في كل مكان. الخط العربي ده اكتر من 1400 سنه متطور وموجود، يعني اجتاز اختبار الزمن. الفنون اللي بتندثر مع مرور الزمن، الخط العربي قعد اكتر من 1400 سنه، 14 قرن. لو احنا اهتمينا بتراثنا وبثقافتنا هنكتشف فن عظيم جدا. الفن ده اتطور على مدار مئات السنين. وافتكر ان مفيش مانع ابدا انك دايما تكون عربي الهويه، عالمي الاتجاه. شكرا.